بغيت الناس من يدخلوا عندي ويشوفوا لقى القناة ديالي ويطلعوها ليا. ان شاء الله. شنو كتخدمي؟ شنو نوع الخدمة ديالك؟ طرز الحساب. اليوم غادي نمشيو لواحد المنطقة وغادي نحاولوا ما امكن غندعموا القناة لواحد المراة. خرجت من الدار وها انا غادي في الطريق، وصلت لبلاصه الطاكسيات وركبنا في الطاكسي. قبل ما ننسى معايا خويا السيمو الساسوكي. وها حنا وصلنا للمنطقة. المهم الاخوان حنا وصلنا للمنطقة ومعايا خيرات بلادي. السلام عليكم خوتي، معكم سيمو ساسوكي ومعكم محسن ساسوكي. وحنا دابا في واحد البلاصة في ضواحي بني ملال. جينا عند اختنا فوزيه باش نصوروا معها واحد الفيديو، بقاو معنا حتى الاخر. هنايا سولتها على الاسم ديال القناة ديالها. نشوفوا الفيديو هذا. القناة ديالي يوميات فوزيه، وبغيت الناس من يدخلوا عندي ويشوفوا لقى القناة ديالي ويطلعوها ليا. ان شاء الله. شنو كتخدمي؟ شنو نوع الخدمة ديالك؟ طرز الحساب، تيقولوا لي طرز الحساب. تبارك الله، هادشي زوين. هانتوما كتشوفوا هادشي واعر بزاف. هادشي انت نيت اللي خدمتي؟ انا اللي خدمت هادشي. زوينة الطرز. غيدخلوا للقناة ويشوفوني بلي انا تنخدم هادشي. تنخدم التنبات ديال العقيد. والمهم انا بغيت القناة تطلع ونخدم على راسي. يعني كيف ما كتسمعوا السيدة فوزيه ما بغات والو، بغات الناس يدخلوا يتابوناو معاها. كما كتشوفوا هذا المحتوى هادف. الاخوان راه غنخلي لكم القناة ديالها هنا لتحت والنمره، النمرة ديال التليفون. وشي محسن اللي بغى يتعاون معايا على كروسه ان شاء الله. يعني كتسمعوا ان فوزيه خصها شي كروسه، يعني خصك الالكترونية صراحة. لحقاش كما كتشوفوا هذيك الكروسه الالكترونية كتكون مساعدة بزاف بحكم انها كتشارجا. ما كتشارجا كتخصك علبة ولا كتخصك الخيط ولا كتخصك شي حاجة كتبغي تخرجي عاد تضربك شوية الغرض وكتصايبي. اذا هذا نداء للناس اللي كيتفرجوا فينا، تيشوفوا اللي وصل عنده هذا الفيديو هذا يشوف بان راه اختنا فوزيه كدير واحد المحتوى اللي هو هادف وما كتطلب والو من غير جوج ديال الحوايج، ان الناس يدخلوا يتابونوا معها وكذلك شي محسن يشوف لها الكروسه ويتعاون معها. والنمره راه غادي نحطوها لكم. فين نحطوا النمرة محسن؟ غنحطوها هنا لتحت، وغادي نحطوا كذلك القناة ديالها، وكنتمنى تدخلوا عندها. اذا كيف ما كتشوفوا اللي بغى يجي يتاكد من هذه الحالة هذه ديال الفوزيه، اللي بغى يجي يتاكد يجي مرحبا به في ضواحي بني ملال في البزازه. يجي راه كاينه الاخت ديالنا فوزيه ويشوف بان بصح النيت السيدة يعني محتاجه المحسنين اللي غادي يعاونوها. هانتوما كتشوفوا الكروسه اللي كاينه عندها، وكذلك كنتمنى من الناس يدخلوا يتابوناو عندها لان عندها محتوى زوين وبزاف، وكتخدم كيف ما شفتوا هاد الطرزه هادي ومجموعة ديال الحوايج اللي هما مزيانين. المهم الاخوان كنتمنى تدخلوا عند هاد المراة هادي. تهلاو.